كل واحد فينا يعدي 20 ساعة في كل عام من حياته وقت القراية وهو يعدي في ليزيكزامان من غير ما نحسبه وقت الريفيزيون. الكيو سي ام اللي هي كيستيون اشوا ملتيبل حاجة لا مفر منها في تقريبا كل ليزيكزامان. الكيو سي ام يعملوه بشر كيفنا كيفهم، دونك نجمو نلقاو استراتيجي باش نكراكيو كل كيو سي ام ونجاوب عليه بالصحيح. الكيستيون اشوا ملتيبل هي طريقة افيكاس ورونتابل باش تعمل ايفالواسيون للتلامذة وليزيتيديون في شكل تمرين ولا في شكل اكزامان، ويستعملوه زادا في لي زانكيت سوسيال، في الانتخابات وفي الماركتينغ. بنجامين داوود اللي كان أستاذ في جامعة كولومبيا هو أول واحد ديفلوبا الكيو سي ام عام 1917. دايوغ هو اللي اخترع هاك الفيش اوبتيك اللي يستعملوها الأساتذة ويربحوا فيها برشا وقت في التصليح. الكيو سي ام هو عبارة على انونسي لازم يكون واضح ومفهوم، ومجموعة من المقترحات من 2 ل 5 يكون فيهم الأجوبة ولا الجواب الصحيح محطوط بطريقة اعتباطية. بالنسبة للمقترحات الغلطة لازمها زاد تكون لوجيك ومقبولة وتهز ليتوديون باش يخمم. وقت البروف يبدا يعمل في الكيو سي ام هو عادة مطالب انه يعمل انونسي بوزيتيف ولا نيجاتيف، معناها مطلوب من ليتوديون يجاوب الأجوبة الصحيحة ولا الأجوبة الغلطة، وزادا يكون واضح فيها شنو موضوع السؤال. بالنسبة للمقترحات ما يلزمهمش يكونوا طويل برشا ولا قصار برشا، وما يلزمش يكون فيهم حصيلة بهدف تضليل ليتوديون، والمقترح يلزم يكون لوجيك ويلز ليتوديون باش يفكر ويحل. حاجة مهمة برشا اللي ديما يسألوا عليها ليزيتوديون هي كيفاش يتصلح الكيو سي ام. الحقيقة ما فماش طريقة واحدة، لازم كل واحد فيكم يمشي يسأل أنا هو السيستم دو نوتاسيون اللي يستعملوه في الاكزامان هذاك. النوت هي بازي على مدى تطابق لي ريبونس جوست مع لي ريبونس اللي عطاهم كل تلميذ. أكثر واحد معروف هو توتوريان، معناها إذا الريبونس هي أ بي كي تحط أ و بي مع بعضهم تاخو أن بوان، أي حاجة أخرى تاخذ عليها صفر. فما سيستم توتوريان ومعاه بيناليتي، معناها كي تحط أ و بي مع بعضهم تاخو واحد، وكي تحط أي حاجة أخرى تاخو موان. سيستم هذا لافونتاج نتاعو اللي هو ينقص برشا من هاك اللي يجيو بالزهر وسلكها، اما سيستم صعيب برشا وتنجم تلقى روحك عندك نوت جلوبال نيجاتيف. تخوازيام سيستم هو ايكواسيون اللي تاخو بعين الاعتبار لي ريبونس الصحاح حتى لو كانوا ناقصين. السيستم هذايا يحقق اكثر عدد بين لي ستوديون ويوري مستوى كل واحد بارابور للاخر، اما التصليح نتاعو كومبليكي وياخو برشا وقت من الاستاذ. واخر سيستم هو كل مقترح يتصلح وحده، تجيب مقترح صحيح تاخو نوت، ما تجيبش صحيح تاخو صفر. كل مقترح وحده انديبوندامون من الكيو سي ام الكل. النوع هذا من النوتاسيون يخلي كل مقترح عنده قيمته ويقيم اكثر المعرفه نتاع ليتوديون. اما الحاجه الناقصه اللي هو ما يعطيش اهميه للمعلومات نجم تكون مهمه برشا ولازم اوبليغاتوارمون ليتوديون يكون يعرفها. توا بعد ما عملنا انتروداكسيون على الكيو سي ام، شنية استراتيجي اللي يلزمك تتبعها باش تجاوب او ماكسيموم دي ريبونس جوست على الكيو سي ام نتاعك في كل اكزامان؟ اول نصيحه انك تعمل نظره شامله وسريعه على الاسئله الكل، ما تهبطش ديريكت تجاوب، هذا ينقص لك من الستريس نتاعك ويخليك تشوف اسكو الاسئله صعاب ولا سهلين بالنسبه ليك، وتكون فكره قداش لازمك وقت باش تجاوب، وفما دي كيسيون تنجم تلقاهم سهلين وفي ساعه ومتاكد منهم تجاوب عليهم في ساعه. ثاني حاجه تمشي الاسئله الصعاب الاولانيين، على خاطر واحد كي يدخل ليكزامان عنده اون سيغتين انرجي في مخه باش يبدا بها، اذا كان يهبطها الكل في الاسئله السهلين يلقى روحه في الاخر ايبويزي وما عندوش قدره انه يركز باش يجاوب على الاسئله الصعاب. بيان سور كي تقرا سؤال حاول اقراه مرتين، خاطر ساعات تغلط هو يطلب منك لي ريبونس كوريكت وانت تجاوب على الريبونس غلطين. ساعات تلقى سؤال تقرا البروبوزيسيون الاولى والثانيه تتخلبص بيناتهم وتركزش مليح، دونك ديما تقرا الكيو سي ام مرتين. فما استوس ثالثة أنا نعملها، اللي أنا بعد ما نكمل باج فيها ما نعرفش 5 ولا 6 كيو سي ام نعاود نغزرلها بالوقت باش نثبت اسكو صحيح ولا غلط، فما يجي حاجات نجم نصلحهم. ما نعملش الريفيزيون هذيا في اخر الاكزامان وقت اللي فريمون جو سوي ستريسي بالوقت وماش عندي كونسونطراسيون كامله. كل باج نكملها نعملها ريفيزيون بالوقت ومن بعد نتعدى الباج اللي من بعدها. بيان سور تقعد احسن استراتيجي باش تجاوب صحيح انك تقرا على روحك وتركز وما تخليش روحك ليل تصلى باش نجم تكون فاهم وتجاوب وتنجح بالكدا في الاكزرسيس نتاعك. اما تصير لنا الناس الكل نلقاو قدامنا سؤال عمرنا ما لقيناه ولا عمرنا ما سمعنا بيه والا مانيش عارفين حتى فكره، معنا حتى فكره على الريبونس الصحيحه. تو باش نحكي لكم على كلكو كونساي تنجموا تستعملوهم كي يبدا قدامك سؤال ما عندك عليه حتى فكره. صاروا دي études statistiques على plusieurs types de QCM وخرجوا دي ريزولتا انتريسون، ما بينهم المعلومه هذه كي يبدا عندك QCM في الاخر بالكل toutes les réponses précédentes sont justes toutes les réponses précédentes sont fausses، معناها اللي قبل كله صحيح واللي قبل كله غلط. 52% des cas الريبونس هذيك هي صحيحه.
كي تحط البروبوزيسيون هذيك زيد في الشانس انه الريبونس نتاعك تكون صحيحه بيسكو هذيك عندها 52% دو شانس انها تكون هي لا ريبونس كوريكت. لاسيوس الثانيه اللي خرجت من لي زيتود ستاتستيك ورات اللي كي يبدا عندك سؤال الاول الثاني الثالث لا ريبونس الاولى سي باغ اكزومبل والثانيه سي صعيب ياسر انه الريبونس الثالثه تكون هي زاده سي، دونك سي اليمينيها من الريبونس نتاع الكيستيون الثالثه، على خاطر فينالمون اللي يعمل كي سي ام هو عباد وعندهم ان سيستيم اوتوماتيك كي يبدا يحضر كيستيون الاولى ويحط الريبونس جوست في السي يعمل الثانيه ويحطها سي يقول في مخه لا انا مانيش باش نخلي ليتوديون يتبع نفس الحاجه ويقول زاده هذيك سي، دونك يحاول يبدلها. في 63% من الحالات حسب الستاتستيك استراتيجي هذه صحيحه. ثالث استوس كي يبدا عندك فري و فو 56% دي كا الحكايه هذيك فري. علاش؟ خاطر المخ الانسان كي يبدا يحضر في السؤال اسهل له برشا انه يعمل بروبوزيسيون صحيحه كو انه يعمل يديفلوبي بروبوزيسيون وجمله كامله على حاجه هي غلطه، دونك بروبابيلتي انه الحاجه الموجوده صحيحه هي تكون اكثر من الحاجه انها غلطه. دونك يبدا عندك سؤال فيه فري وفو وما عرفت حتى فكره كيفاش تجاوب، حط فري اضمن لك وبروبابيلتي اكثر انها تكون صحيحه من انك تحط فو. خامس استوس انه كي يبدا عندك سؤال فيه دي بروبوزيسيون قصار وفما واحده بركه بروبوزيسيون طويله، بروبابيلتي انه هذيك تكون صحيحه هي اكثر من الاخرين. علاش؟ خاطر جينيرالمون الاستاذ ينفستي مخه ويبدا يديفلوبي في جمله كي تبدا هي صحيحه، باغ كونطخ في لي ريبونس الاخرين يبدا يعطي كيما جي ويعملهم قصار، دونك كي تلقى دي بروبوزيسيون قصار وواحده طويله وانت ما عندك حتى فكره على الاجابه كوشي الريبونس الطويله. كي يبدا عندك دو بروبوزيسيون يشبهوا لبعضهم بارابور الاخرين مي نقول في مخك اللي واحده منهم لي دو بروبوزيسيون هذيك هي صحيحه القراب لبعضهم والاخرين كي يبداو بعاد برشا اليمينيهم دومبلي. تكنيك اخرى انك تحسب لي بروبوزيسيون، مثلا في السؤال هذايا قداش فما من مشروب فيه الفيتامين سي، كي نحسبوا لي بروبوزيسيون نلقاو اللي ليمون تعاودت مرتين، اورنج تعاودت 3 مرات، واتر كافي ميلك تعاودوا مره بركه، دونك بروبابلمون لا ريبونس الصحيحه هي اللي فيها ليمون واورنج اللي هي لا ريبونس ا، على خاطر هي تعاودت اكثر مره، لي دو بروبوزيسيون هذوما هما اللي تعاودوا اكثر مره. فما زيد سكون ابل لي كيستيون ريزيرفوار، معناها تلقى الاجابه نتاع السؤال هذاك كي تقدم شويه دو 3 كيستيون بعد في سؤال من بعد، هذاك علاش مهم برشا انك اول ليكزامان تعمل طلع على لي كيستيون الكل، على خاطر ساعات فما دي كيستيون يصبوا في بعضهم اللي هي حاجه نورمالمون البروفيت ما يعملوهاش، مي ساعات يسهوا عليها وتصير وتتعدى وانت تفيق بها وتجاوب بها بالصحيحه الريبونس اللي قبل. ساعات كي يبدا عندك كيستيون ما عندك عليها حتى فكره يلزمك تخدم باغ اليميناسيون، يلزمك لي بروبوزيسيون اللي يحكيو كومبليتمون على حاجه اخرى اللي هما لي ريبونس بيزار ولا بعاد على لي بروبوزيسيون الاخرين. كيف كي يبدا عندك دو بروبوزيسيون يشبهوا لبعضهم كيما شفنا واحده منهم هي صحيحه، بشويه بشويه تعمل اليميناسيون اللي انت تحصل لا ريبونس اللي هي لو بلو بروبابلمون صحيحه. تو شفنا لي استراتيجي اللي تنجم تستعملهم باش تجاوب على كيسي. نعاود نقول اللي احسن استراتيجي هي الريفيزيون والقرايه، باش نشوفوا فيديو اخرى فيها طرق تاع ريفيزيون تاع قرايه تنجم تعملها. باغ كونطخ الاستراتيجي هذوما نجموا يعاونوك كي يبدا ما عندك حتى فكره على الريبونس الصحيحه. جيسبر كو الفيديو هذيا باش تعاونكم باش تحسنوا الغينوت نتاعكم وتجاوبوا مليح على الكيسيم نتاعكم، وان شاء الله ديما ناجحين.